مورا ما ساليت الخدمة غنمشي للدار نطيب عشيوه لذيذة، غنبارطاجيها معاكم كيف ما بارطاجيت معاكم الصباح lunch box اللي صيفط مع ولدي. خديت بصله ومطيشه، قطعتهم، زدت عليهم زويته بلديه جوج معالق كبار على عافية مهيله. غنزيد عود ديال القرفه، جوج وراق ديال سيدنا موسى وجوج حبات ديال الحامض الكحل، نخليهم يتشحروا مزيان. من بعد غنغسل هاد الروز مزيان وغنخليه مرقد في الماء. خديت هنا فخيضات ديال الدجاج، زدت عليهم العطريه ديال الكبسه ومعلقة كبيرة ديال sauce tomate، شحرتهم مزيان، زدت عليهم الماء دافي حتى تغطى داك الدجاج وخليتهم يطيب. هنا خديت خياره، حكيتها وعصرتها من الماء ديالها، زدت عليها نص عصير ديال الحامضه ودانون مسوس، خلطتها غنخليها على جنب. غنمشي نطلع على ولدي نشوف شنو كيدير. عطيتو هاد l'activité زوينة باش يديرها هكا يتلاها، ما يبقاش غير كيتفرج في التلفازه. رجعت الكوزينة، قلبت الفخيضات، بان ليا بدا كيشد فيهم الطياب. دابا الوقيته باش نزيد الروز، ولكن ردوا البال مع الروز حيت دغيا كطيب. انا شي شوية طابت ليا اكثر من القياس، ولكن ماشي مشكل. اهم حاجة انها جات لذيذة بزاف. وداك الدجاج حمرته شي شوية هكا في الفران. وما تنساوش خليو ليا في التعاليق كي جاتكم العشيوه ديال اليوم. خليتكم على خير ونتلاقاو في الفيديو الجاي.